والله الأغنية يعني تقريبا بتناقش القضية ديال المسلسل. شكون كان يقول أغنية بتشبه بزاف الكلمات والألحان ديالها القصة ديال مسلسل بين القصور، واللي اقترحها طبعا هذا هو الاقتراح كان من ضمن شركة الإنتاج، بالإضافة إلى الأخ عصام حميش، وهو منتج مغربي، تواصل معي وقال لي يعني ما غاديش يكون أفضل من أنه بلقيس تغني هذه الأغنية وتنشرها للوطن العربي وليس فقط للسوق المغربي. وكان يعني هو على علم أنه أنا عزيزة على المغاربة والمغاربة عزيزين عليا بزاف، donc هو اللي اقترح عليا أنه نغنيها وما ترددش لثانية واحدة. يعني للأمانة تترات المسلسلات نحن نغنيها، ولكن يعني ما كان توقع للنجاح، لكن والله من ساعة ما سمعت الأغنية أنا يعني كان توقع ديالي أنها غادي تكون ترند، وبالفعل دابا يعني فاش نفتح اليوتيوب ولا تطبيقات الاستماع ديال الموسيقى، يعني هي ما شاء الله دابا trend، و trend في ارتفاع، والشعب المغربي يعني تلقاها برحب وبرحابة صدر. يعني ما أعتقد، الله أعلم الله العليم، يعني أنا دابا نقول لك لا، ولكن الله العليم إيش غادي اللي يكون غدا، الله العليم. ممكن تشوفوني ممثلة في شي عمل مغربي، ممكن، الله أعلم.